هاد التصرفات كيضرونا شويه، ماشي كيضرونا بزاف. السوقان، لا من ناحية الناس كيفاش، بزاف د الحوايج، راه بزاف الناس، المهم بزاف الحوايج اللي خصها تقاد. كاين les réseaux sociaux، كاين بزاف ديال الطرق باش انه انسان حنا مازال عندنا التلواط في الزنقه، ضروري شي حاجة اللي شوف، مازال حنا عندنا الناس يغلط بزاف. الشباب دابا عند بالهم التلواط هي الرجوله. تنتلوط donc انا فحل، انا راجل. وهذا راه غلط صاحبي، راه ما يمكنش، راه واحد راه ما بقاش تلوط على بنت فقط، راه ولات تلقى راس هي وراجلها غاديين وشوف تشوف. كيتحدى ذاك الراجل اللي معاها، انا راجل عليك، قلة انا راجل عليه هو. راكي غلطه ملي خديتي هذاك الراجل، خصك تاخذيني انا. ما ودابا شنو احساس هذاك الراجل اللي غادي مع مرته وبراهش كيتبسلوا كذا؟ فين غنوليو؟ نوليو في غابه. bien sûr غنوليو في غابه، لان هادشي خصو لا حتى واحد، لان جايين des manifestations كبار، des événements كبار. مقبلين على كاس العالم. كاس العالم غادي يجيو عندك الشعوب ديال العالم كامل، غادي يشوفوا كل شيء. حنا حد الان رحنا مخبيين وحنا اللي تنمشيو عندهم. انت مع الزياره. انت ملي كتمشي عنده كدير التصرف ديالهم هما.